عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غازو في الله والمحبين العزالين فوق سن المغرب ولا برا المغرب. هيا حديدو نحيت الحلقة الجديد غصاد نوش كدع حتى الحلقة اللي داها نتمنى ان شاء الله اكون تسوسم حيت الحلقة في الجيجن غنستقبلي ونزور ديال الشاب حمدي نوكادير الفنانات اللي كان الرئيس الحسن امرزوق اللي رايحيني تاني تنصغصاد ما كيبدا المسيره نسد ما كيكشمي الدومينو نومارك كله الخالة تنسن دارك ماتنا الرئيس الحسن امرزوق اللي نصطاد في الحلقه غصاد الحلقه عن بعد حلقه السكرات انتيني يقباتنا الرئيس الحسن امرزوق بابك دينا. السلام عليكم سي ابراهيم انطام. اولا انا كنت نميل تحياتي لك في اكبر نتشكر في مساتين الخيرة في مساتين التشجيعات لا تشجعت تشجعت تقول الفنانة نزر تقول الفنانات نزريت غمساتين البرنامجات اللي كيك السعر الفن اتبان الفنان باش يستكمل تبرد الجمهور الناس انا كنتمنى التوفيق ان شاء الله وداك يسخر ربي تبارك وتعالى. بالنسبه نكي اسمينو الحسن امرزوق لولا اخت مازيرت ايدو مرزوق تمازيرت امدوكا حاليا غير اللي غمستين وغادير مدينة وغادير الميدان الفن مراكني تقريبا بدينا مدة 2009 لا كشمغا اول تربوت كشمغاس اللي كان سيسمنس تربوت نجوم سوس خدمتيس تقريبا على 2017 نخدم تاكوت المناسبات تاكوت نخدم تجروبيت اللي ديك المدة اعتزل سكر اسمينو كاين اللي اعتزل اللقب الفني الحسن امرزوق بدو تشجع ديسكينو حتى نكي انا نتمنى المحبين حتى نكون هذا الشجعان حتى كي كبار نشكر السي ابراهيم انا كنت تنمرتنك في الوقت هاد لاخت فكيت حتى كي شجعتها اللي كيك السعر هو والامازيغ كنت تشكر بزاف. انا كنتي سنيت قمتنا حضيت الحسن امرزوق تنيت تبديت 2009 تكشمت الدومينات خدمتي تيزيد قمتنا احمد نجوم سوس ديال الفنان اللي داحي عزاز نتوجه تحيه من بعض نتانو لا قماس كريم قال لي نوصل لي في المستوى تاعي قال لي الدكان الحزانين نيتا تكيتيت من 2009 ل 2017 من بعد تسكت الفرقه نكيين صافي تفاعت وسوديت تندليد الفرقايات تفاعت تسكت دحيا الفرقه نكوحدي تسميتها الرئيس الحسن امرزوق غادي نزغي الاعمال انك الحمد لله تي فول كينيت لاحي المستوى هذا حتى تغيلاد مالك تسجيل التسويف لي زوان دمان الشركه دات تسجيل التسويف لي زوان دمانك اسكو اللي تبدي تسيفيني داك زوانين سولت حتى بالنسبه للكليبات على كلان ولا المهرجانات تي مغربيين سولح كله في الخيرات باش نسنا ما تقول لي كاب ما نحضيس الحسن امرزوق حل بدايه الناس يسكا لك كان المهرجانات ساعه تسلك شي تكال المهرجانات كان تمغربي واخا الناس تاع الخالي بد هذا ما يديت مشكل ديما الضلاله تبي الوقت مع الوباء ولا والو سولح شويه منك طاك سنيت بديت مشكل 2009 تقدني تحاول قدمني تقريبا ولكن خاصها حكاتي بالنسبه للالبومات اللي داك الليالين السهرات المهرجانات غادي تقول لي تكيت تسويت حتى في الجال ديال داك المستقبل. بالنسبه للسي ابراهيم القضيه اللي سنيت كيختين تربوت احمد نجوم سوس بدي غديس مده 2009 زريغ المناسبات تقريبا 2017 شجلغ ديسك لي زغورن البوم اللي دار لي زغورن شجلغ دار توريش تاع موسيك إيكا سهرة حياة اللي كانت العنوان ستيزين تاست عاود شجلغ ألبوم تاني اللي شجلغ دار أفولكي ديسك اللي كانت العنوان تولي التيريان حباتو كان
إلين داري دياسك يضنا يعني داري العدد دياسك اللي شجرة ألبوم يضنا دار أوموس ميديا شجرة الكليب، يعني الكليب اللي داري وران يعني مؤخرا، يعني اللي سول العمل يضنا إن شاء الله سلو قدام، يعني إلا سول العمل يضنا إن شاء الله اللي دا نسجل دار بغيت هشام السوسون. يعني بالنسبة للمناسبات يعني نتكلم مناسبات يعني تقريبا مش المناسبات نبدا نخدم بزاف، يعني الحمد لله المحبين راه تشجعنا راه عطاونا المناسبات يعني شجعنا بزاف. يعني الفنان يجازو دوكان اسلم يغيلا غوامان، يعني الوقت اللي تزيد الزوامان هذه اريد تنتهي كان الفنان يعني مثل يعني قالت الجمهور. بالنسبة الحمد لله يعني الجمهور ناقش شجعنا كيغا المهرجانات، يعني اول مهرجان كيخت اللي داري زوين كيخت ماس انتوكا كيغد المهرجان غد منات، يعني يا العدد المهرجانات الحمد لله يعني نتمنى ان شاء الله اقباسو قدام ان شاء الله، يعني نزيدو كاع كذا ان شاء الله. مزيان الخير يفوتك راح يستسمح الخير البهرة يفوتك الخيرة. شكون اللي حكات نيتك بالنسبة اللي تبديت تسجلت هذا افولكي ديسك من بعد عاوتاني تسجلت حدا رشيد وموس يعني موس ميديا يعني بزاف يعني وجاد غير استوديوهات بحيث تجاب المجادنا من ناحيه الاستوديوهات ولا ناحيه الكاليتي لا يفكر بالخير يعني ما يخصنا هو شويه الدعم شويه الدعم كيتخصو الفنان كذا حيت ما كيدعم يا بلاتي 12 كذا تخدمت، ولكن الدعم عندنا حنا كاين مشكل بالنسبه لي مزيان خصه الدعم شكون الدعم حتى وإلا ما كيتعاون ولا واحد ما كيتعاون حتى قلت لك خدمتي غادي تعوض شويه الخيرات ما حتى كدوتي يمكن نوصل بس من ناحيه تشجع البلاد تشقى شويه واحد الوقت اللي عندنا تشقى شويه الوقت. المهم نيت الالبومات اللي تسجلت بعدا عرفتي لاح المستوى نزل بعض الالبومات اللي كله اللي تسجلت مشكلات نزلت النيت الحمد لله تيفوت كاين. كنتمنى التوفيق ان شاء الله. الجديد كيسني تاتي جديد يوجد بدا تحيه للجديد زند كيزيد كل نزار المقورنين يعني الجديد الا بدا، ولكن تخصو كيسني غادي يمكن تشجع شويه على الاقل بلي حاول ديال الدعم كاين بعدا يمكن حتى الجمهور بعدا الجمهور كيشجع في القنوات بعدا في اليوتيوب باش كيف يجي شويه الخيال باش حتى كتحسوا بان هادو كنتزيد القناه تقلوي زودي ديك الغيله حتى تشجع ولا حتى تزايد انت الفنانيه ضمن نشجعك باش نسكر برامج فولكين هاي كذلك الفن دا اي حاجه ماشي غير الفن. ايوا كنتمنى التوفيق ان شاء الله. يا كنستنيت الكليبات هاتي تسكتي من الكليبات صراحه يا كنستنيت كتقول كان اعمل شويه فولكين المهم تبين شويه كي حتى كي يتكطفيسيتا كنستنيت تبيس على الجمهور هكا باش كيستمتعوا بدودا مزيان. قمت نحا ضايس الحسنة مرزوق غير هذا نكمل تيزي النهاية الحلقة هذا حتى يتغير الفيديو اللي يقولها ان شاء الله اللي قيس نساو ان شاء الله بزاف ديال المواضيع باش نختم الحلقة هذه ان شاء الله. راح تساوت بالنسبة لماذا كيبين حومة رقاد نغيلا دوين يد ليس إلا كان تحسون بين يد اللي تغيلا يعني غيلا إلا كان تحسون إما يد اللي تنسنا ما قيس إلا مشكلة لو ما قاعد ولكن غيلا زعما إلا كتفرق بين مشكل الدغيله دمان الطريقه اسا كيبينوا مالك غيلاد من المهم شكون الزغير ديال مالك وتسوى الوالد اللي المشكله الا كي كان تغير غير الا سواء يتحل الالات ولا يقع بزاف الحوايج دي زويدين، ولكن ماذا كيبين غير الا كان الفرصه يستلا حتى الشباب غيلاد اللي سوينا يبدع ان شاء الله باش تكون الساحه الفنيه الشباب اللي بحال غادي غيلاد سوسي كنت ديك الضميد وما كيس الا كان زعما كان حاجه ما حيستفاد بها بشويه اللي كالاستفاده عندها ولكن نسمقوا الضوميات يشقاسو كيسكر كذا الشباب الدراري اللي غادي تلقى كيسكن كذا واخا بعض الدراري غادي اللي تنجح ولكن ستيات اللي سكان ديكا دما كيبين واحد الكلمات اللي لا غير يعني تبان من الطريقه تنصح كاين الفنان يزايز الكلمات هاد الكلمات فولكينين يعني يا ريت شكون اغلبيه الشباب غير واحد التراني صح يدروس مثلا اغلبيه كان يعني الشعراء مقورنين يعني خصنا ما يحاول يترنتن باش يسكن كان تقصيتي فولكين تيح المستوى اللي كان الشعري فولكين يبقيني على هذيك ماشي كوس كان زود ما قال لي بحال الزراير كما قال لا علاقه مع الفنان مزيان. المهم نتمنى ان شاء الله الشباب نسكنكو نستيلي فولكين دابا صافي نصحت كيس الا كان المستقبل عداسن سواء تاع كله في الخيرات بالنسبه للقناه اليوتيوب انت تزداد القناه
القناة لا داك زار القناة كيتلا داك سميتو قناة حسن مزوق. المهم ساودي في القناة مثل محبي باش تستشكل هذاك سكن ابوني تساوي تحت بالنسبة للبطاقة الفنان تحساس تبعات نعدوهون بالنسبة للطلبة ديتو هذا كيبين كيس غالي كان داعم الفنان عدوه. بالنسبة للسي إبراهيم، يعني القضية الفن يعني هاتي حرات فولشي، يعني ماشي زود غادي زرين، يعني غيلا الفنان، يعني غيلا الفنان غيلا بالنسبة للمهرجانات المناسبات اللي بزاف د الحوايج، يعني تلي دروا ديال التور اللي تخلصنا الروايس غيلا، يعني تلا دروا ديال التور غيلا اللي تخلصنا الروايس غيلا ماشي زود غادي زرين، يعني الروايس خدم يعني ماشي زود غادي زرين ديال القناة اليوتيوب اللي بزاف المسائل يعني الاخيرا بعدا كاين اللي زايد تبان يعني ني غيوف غير غيكلي، يعني ني غيوف غير غيكلي. بالنسبه للشباب واللي حرا يبدا غمس المهنه يعني ركز نتمنى غداوني كرا الحاجت يفولكين، يعني حتى هو النايرين انا دي باين اداوي كرا الحاجت يفولكين، يحاول يسكر كرا الحاجت اللي تعجبن الشباب نغيلا، يعني الشباب هذا تعجب كرا الحاجت اللي يعني كرا الحاجت يفولكين، يعني لا بنادم غير نيت الا درس ديسك مليح المسائل ولكن وراه يتغنى مزيان، يعني اتحول حتى نتني الشباب اللي حرا واش كان يعني اديري نغير مستوى، يعني غير كلي زنو فائق ديما امزن الشبار غير اللي بدا بيد المسائل حتى ولد اللي واش كان نركز نتمنى غير حتى نتني باش اتغمن واش شبار غير اللي بدا، يعني إما زيغان حتى نتني بالنسبة إما زيغان ركز نتمنى ديكينا فوس خوفوش شجع الفن أمازيغ شجع الثقافة الأمازيغية، يعني أولنا أمازيغ نرى أي لغة عالمية، يعني أظن تحقر نقراتنا خيلي الحساد نقراتنا خيلي سميتو نقراتنا، يعني نحاول أنقا فوس خوفوس أتي ماشي هذاك النيختي يجيت أمازيغ تجيت انتو قولة ديك الصغيرة تجيت أنا مازيغ هذه دا مازيغ خاصها لي القلب استي تحبوت تكتا امازيغ حر تحبوت تمازيغ يلي جيتو نروح المازيغ يعني شجعت الفنان، يعني الفن خاصها الثقافة الامازيغية، يعني الثقافة خاصها تنشجع خاصها كاع اللي تشجع. المهم نتمنى الجمهور امازيغ ولا غيتناينا تمازيغ ونس ولا تنغرا كله إمازيغني ناغلان داخل الوطن خارج الوطن عندنا كله تشكرا رسمتني أيوزنون درت منا إن شاء الله هذه يشجعم تكش نقولو القنانو اللي يجانسي سمنس الرئيس الحسن أمرزو شجعني حتى الفنان يضنا، يعني حتى السي إبراهيم أنطم حتى نتعرف بها نسنيميل فما ساتين الوقت هاد اللغيفة، يعني تشجع الفنانة يعني ندي زبان الجمهور نتمنى حتى انت هذا سخر ربي تبارك وتعالى حتى انت ارجو نتمنى تشجع متكش حتى انت القناه نسكر مثلا الاشتراك تشجع حتى انت باش ديما داون التوي الجديد. بالنسبه للقناه هذه نعم تاع يقايس مثل حسن امرزو، يعني هاتي الجديد ان شاء الله ريلي اللي شجع دار استوديو امس ميديا، يعني ان شاء الله هذه الدايره الجديد ان شاء الله وكان نتمنى ان شاء الله وكل يستثمر يعني ورفلته نمط ان شاء الله اللي ريق فيديو كليب المغدس ان شاء الله تنشي صغير اللي استترام ان شاء الله اختنا صدر ربي انتشكال المحبين كلهم انتشكال الامازيغ كلهم قال فوس يعني بالنسبه للفن غيلا بالنسبه كورونا غيلا في اسكانيور يعني الفنان وريت تخدم والو يعني بالنسبه اسكانيور غيلا بالنسبه كان ديسكيخ اللوح تعمس لقانا صافي انتني الجمهور امازيغ اي يوسف لاتون هل نقلب اخلام كون يعزو ربي تبارك وتعالى يزوما كون يعزان المرضى اللي لا نضرب ربي تبارك وتعالى في السيت امازون تاد استني يصير ربي تبارك وتعالى الدير ربي تبارك وتعالى المغرب السيسي حتى امازون تاد يوري دا الوقت اللي ستنتكا السي إبراهيم انت مارك انتني ايوزنك تاني ميرتنك فما ستين الوقت اللي فيت فما تشجعنك ايتما تسمع منك من نهاية الحلقة
الدور ياضنين ان شاء الله دون زور ياضنين حتى نزوت ياضنين حلقه عن بعد ولا حلقه مباشره ان شاء الله. غنتمنى تحت تشجع القناه نكماتون ابراهيم نظام اوفيسيال كلشي تيسكر ابوني باش نبدا لكم حاجه جديده ان شاء الله. كل ما دارت القناه هذا تيسكر ابوني سكر جيم سكر تعليق على الفيديو باش تشجع مشي باش نتاول الفنانه ان شاء الله. كل زين ان شاء الله حلقه كنت عجبني ان شاء الله. كل حلقه تيجيوش كان ان شاء الله لقيت حلقات متنوعه متفرعين ان شاء الله. غنصادف حتى التريتورات السربايه نقافات ان شاء الله كلشي المصورين كلشي خالي نكشف الدومين ان شاء الله باش تنوع القناه ان شاء الله ونتوي كل خالي تعلق نصدو من هاد الحفلات ان شاء الله اللي في القناه بغيتهم فريمون نظام. كنت نشكر بها على انا ونتمنى تشجع حتى انا زوراد ديال الشابات ان شاء الله تشجع باش انا تغير القناه شويه الدعم الفنان غير القناه كحله يحتاج تشجع ما توي لا والو خصها تحاول ما تشجع من انوزا ماشي غير تشجع اما زوج تشجع كل الفنانين كل مازال غير نعلان شجاعتي كده غير القناه كنزرا سكرابوني واخا كيطرح البرامج نحكي الحاجات عجبها صافي نسكرابوني يعني بان مويت خصو والو يسكرابوني توفى خلص لا درهم 40 لا 60 والو لا ما دياس كيسكرابوني يسكر جي موفى خسرت والو عادي داكشي كنسكر تلوح غير الطباخات غير روتيني غير كل ما تلوح لك الحاجه حليتي باتياس نسكرابوني صافي تشجعت ايوا كان الناس حتى كتشجع من الثقافه المزيان شكون تشجع من الثقافه تشجع مازال نقول ماشي غير تشجع مع نكين ولا تتشجعمي مازال كنت تشجعمي حتى تشجعمي الثقافه نها حتى مازال تكون سنين مربح راه انا ونتيني اضرب ان شاء الله دون زويرني وكنحفظ ربي تبارك عليكم الله يعاونكم.